قالت رئيس مجلس الإدارة الرئيس التنفيذي لشركة الخطوط الجوية الكويتية رشا الرومي في بيان صحفي إن تسلم الكويتية لثالث طائراتها كاظمة من طراز بوينغ 777 ذات المدى الطويل يعد جزءا من التزامها في العمل على رفع حصتها السوقية، ما سيسهم في تحقيق رؤية الناقل الوطني الرسمي وتعزيز حضوره محليا وإقليميا، ناقلا مفضلا لدى المواطنين لربط الكويت بالعالم. وذكرت الرومي أن أسطول الكويتية من طراز بوينغ 777 سيعمل على خدمة المسافرين في الوجهات طويلة المدى والرحلات الأكثر ترددا على خطوط الشركة المنتشرة حول العالم مثل لندن ونيويورك وباريس وبانكوك. كما أفادت الرومي بأن الكويتية ستواصل على مدى السنوات المقبلة تعزيز قدراتها التشغيلية عبر انضمام 10 طائرات إيرباص A350 و15 طائرة إيرباص A320 خلال 3 أعوام قادمة، ليصبح بذلك أسطولها الأحدث عالميا. ولفتت الرومي إلى أن التقدم المستمر الذي تشهده الشركة يعد ثمار جهود متواصلة من فريق العمل والداعمين لها، مما يجعلها تسعى دائما لمشاركة نجاحاتها مع المواطنين الكويتيين لتعزيز ثقتهم بمكانة الناقل الوطني الرسمي لدولة الكويت.